السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة في ماروك. معكم عبد العزيز الناحي. دابا نكملو السلسلة ديال لي زيكزيرسيس اللي بدينا. وصلنا ليكزيرسيس رقم 7. دونك غنقرا عليكم لي لونسي ونبداو في لا سوليسيون ان شاء الله. Donc, après hydrolyse trypsique partielle d'un polypeptide, on isole le tétrapeptide dont la composition en acide aminé est la suivante. Fait tyrosine, arginine, cystine ou l'acide glutamique. L'acide aminé N-terminal a un rôle important dans la formation des ponts covalents inter- et intrachines des protéines. Et l'acide aminé suivant migre le plus près de l'anode à pH 8,5 par rapport aux autres acides aminés de ce peptide. La question est donner la séquence de ce peptide. هنا عندنا جوج معلومات اللي نقدروا نخرجوا منهم هاد لا سيكونس هادي. بيبسيد راه صغير فيه 4 ديال لي زاسيد اميني. لانفورماسيون الاولى هي لاسيد اميني ان تيرمينال، قالك ان رول امبورطون دو لا فورماسيون دي بون كوفالون انتر اي انتراشين. وكنا شفنا في الكور بلي الوحيد في لي زاسيد اميني اللي كيدير دي بون انتر و انتراشين هو السيستين اللي كيدير لي بون دو سولفور. دونك هاد المعلومه نستافدو منها بلي راه لاسيد اميني. دونك لاسيد اميني ان تيرمينال هو السيستين بوان. هادي لانفورماسيون الاولى. دونك عندنا السيستين ولاصقين فيه 3 لي زاسيد اميني ما عارفينش الترتيب ديالهم. المعلومه الثانيه قالك l'acide aminé suivant migre le plus près de l'anode à pH 8,5 par rapport aux autres acides aminés de ce peptide. يعني l'acide aminé اللي تابعه يعني في هذه الحالة هذا قالك هو كيميغر لو بلوس فيغ لانود. لانود هو لو بول بوزيتيف. بالنسبة في هاد لي زاسيد اميني غنشوفو l'acide aminé لو بلو اسيد في هاد الحالة عندنا هو l'acide glutamique. دونك l'acide glutamique هو l'acide qui migre le plus vers l'anode à pH 8,5. دونك l'information الثانية غنفهمو منها بلي راه عندنا السيستين وتابعو l'acide glutamique ويبقاو لنا جوج ما عارفينش الترتيب ديالهم. كيفاش نعرفو الترتيب؟ عندنا اما سوا يبقى لنا سوا تيروزين عاد لاغجينين ولا لاغجينين عاد تيروزين. غنعرفوها عندنا هنا واحد لانفورماسيون في الاول غتردوا لها البال. قالك ابري هيدروليز تريبسيك بارسيال، يعني هاد البيبتيد هذا اللي فيه 4 كان لاصق في واحد البيبتيد ودرنا له هيدروليز تريبسيك عاد عطانا هاد البيبتيد هذا. دونك خاصكم تعقلوا على لو رول ديال لا تريبسين شنو كدير. قلنا سي اون انزيم اللي كتقطع في الكود تي سي ديال لي زاسيد اميني اروماتيك سوا تيروزين تريبتوفان و الفينيل الانين. وفي هذه الحاله دونك غنستنتجو باللي كان عندنا واحد البيبتيد اكس ودرنا له تريبسين وعطاتنا هاد البيبتيد بي. دونك اوتوماتيكمون نستنتجو باللي البيبتيد ديالنا في هاد لا فورم هادي سيستين جلوتامين. كاين هنا لا تريبسين باش جات يعني البيبتيد كان بحال هكا. المهم كانت واحد لاشين طويله وكانت عندنا هنا التريبسين بلوتو تيروزين وجات قطعاتو التريبسين. دونك اون ريزومي دونك لا سيكونس هي هادي غتكون عندنا سيستين لاصق فيه لاسيد غلوتاميك لاصق فيه تيروزين عاد لارجينين. هادي هي كنعتذر هنايا راه ماشي تيروزين بلوتو لارجينين حيت التريبسين ماشي هي اللي كتقطع لي زاسيد اميني اروماتيك، هي كتقطع لارجينين والليزين. لا كيموتريبسين هي اللي كتقطع لي زاسيد اميني اروماتيك. دونك هنايا عندنا لارجينين
arginine. دونك هذا هو ليكزيرسيس، ونتشوفوا في ليكزيرسيس الموالي.